السلام عليكم ورحمة الله حبايبي الحلوين، وحشتوني كتير كتير. أنا ماما نونا، والنهاردة هحكي لكم حكاية جديدة، حكاية زيزو وحرف الألف. كان يا مكان يا سعد يا إكرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في ولد جميل كان اسمه زيزو. زيزو كان بيسمع الكلام دايما، وكان بيحب بابا وماما كتير، لكن كان عنده مشكلة كبيرة أوي بالنسبة له. إيه هي يا حبايبي؟ إن هو مش عارف أبدا يحفظ حرف الألف، ولا عارف كمان يكتبه. قعد محتار زيزو، وكل شوية يعيط وماما تقوله: ما تعيطش يا زيزو، إن شاء الله هتعرف تكتب الحرف وهتعرف تحفظه ومش هتنساه خالص. قال لها: يا ماما، أنا كرهت حرف الألف ده ومش بحبه، ولا عايز أكتبه ولا عايز أحفظه. ماما ابتسمت كده وقالت له: معلش يا زيزو، انت قوي وهتقدر تكتبه وتحفظه. مشي زيزو وراح يلعب شوية باللعب بتاعته، وبعديها راح كتب واجب الحساب. وعشان يكتب واجب العربي اللي فيه حرف الألف، قعد يقول لنفسه: مش هكتبه. راح قفل الكراسة ونام علشان يصحى بدري يروح الحضانة. بعد ما زيزو نام، شاف في المنام حرف كبير. قال له: ايه ده؟ انت مين؟ قال له: ما تخافش يا زيزو، انا حرف الالف، انا جاي اعلمك حرفي، عايزه اعرفك انا بتكتب ازاي وازاي هتحفظني بكل سهوله. قال له: لا لا يا حرف الالف، انت صعب جدا وانا مش هعرف اكتبك ولا عايز اكتبك خلاص. قال له: كده انا هزعل منك يا زيزو، امشي يعني؟ قال له: طب خلاص تعالى، بس عرفني بقى انت بتتكتب ازاي وما تقوليش على حاجة صعبة. قال له: خلاص اتفقنا، يلا بينا تعالى نجيب الورقة والقلم. هتكتب يا زيزو عصاية كبيرة، وبعد كده هنعمل لها الهمزة اللي قاعدة فوقيها. قال له: برضو مش عارف. راح جه عمل له نقط وقال له: يلا امشي عليها. قال له: طب أنا عايز أغنية ليك علشان أحفظك. قال له: قول معايا: أنا حرف الألف بحرس الحروف، أنا شكلي زي العصاية، ألف زي العصاية. قال له: أنا هقولك إيه؟ أنا هقولك ألف زي العصاية. قال له: ماشي يا زيزو. قال له: انت بقى بتحرس حروف ايه؟ قال له: انا بحرس الحروف الهجائية كلها. قال له: ده انت كبير قوي. قال له: ايوه، مش انت شايفني اهو، انا كبير اهو زي العمود، انا الف اسد. قال له: اه، يبقى انت شجاع عشان الف بتتكتب الف اسد. قال له: شاطر يا زيزو. قال له: انا خلصت، انا فرحان جدا، انا عرفت اكتبك يا زي العصاية. قال له: برافو برافو يا زيزو. صحى من النوم زيزو على صوت ماما، قالت له: يلا يا حبيبي علشان الحضانة. قال لها: حاضر يا ماما، أنا صحيت أهو. دخل زيزو الحمام وغسل أسنانه بالفرشة والمعجون، وبعد كده يا حبايبي اتوضى علشان يصلي الصبح. وبعد ما صلى زيزو الجميل، راح لبس هدوم الحضانة بتاعته وباس ماما وقال لها: مع السلامة يا ماما. قالت له: مع السلامة يا حبيبي. راح زيزو الحضانة، والأبلة بتقول له: يلا يا زيزو اكتب حرف الألف. قال لها: حاضر. كتب زيزو حرف الألف، والأبلة بتاعته فرحت منه جدا، قالت له: برافو يا زيزو، انت شطور جدا، انت عرفت تكتب حرف الألف. قال لها: أيوة، أنا عرفت أكتبه، وألف أسد. قالت له: برافو يا زيزو. سقفوا كلكم يلا لزيزو الشطور.
أصحابه سقفوله كلهم، وزيزو خلاص بقى عارف حرف الألف. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. تصبحوا على خير يا حبايب ماما نونا. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتعملوا إعجاب. مع السلامة.